دي البلاطات نفس خامات الفيوتيك بالظبط، وبتيجي على شكل مضلع مثلثات زي ما حضرتك شفت. اهلا بيكم، معاكم امير اسعد من قناه ديكور ورسم. النهارده معانا فكرتين للبار بتاع المطبخ، هنعملهم قدام حضراتكم وهقول لك كل التفاصيل بحيث اللي يبقى عندك فكره. اول حاجه بتقطع البلاطات ده بالصاروخ، بتكون احسن من المنشار او صفيحه المنشار. الصاروخ هيقطع معاك مظبوط اكتر. زي ما حضراتكم شايفين احنا عندنا بار بلاطات فيوتيك، وبيتلزق بالماده المعجون، معجون شديد بيكون مخصص للفيوتيك. وعندنا البار التاني في الديكور التاني عندنا بديل الخشب. تعال نشوف الاول. اول حاجه هنعمل البلاطات ازاي. بتبدأ تلزق أول بلاطة من تحت، وبعد كده بتبدأ تظبط من فوق. الجزء اللي أنا قطعته ده كان زيادة، فأنا بخلي القطعية من فوق عشان ما يبانش فيها أي عيوب. وهنا الزاوية بتظبط، ما بتخليش وش البلاطة اللي ناحية اليمين باين. انت بتخلي وش البار جايب أول البلاطة مدارية البلاطة التانية. البلاطة دي 50 في 50، يعني سعرها في حدود 100 جنيه. طبعا بتختلف من مكان لمكان وانت بتشتري. البلاط ده بيدهن زي ما حضراتكم هتشوفوا، بس وانت بتركب بتبدأ تمعجن. لو في مكان علبة كهرباء بتبدأ تقطعها بنفس الطريقة كده. طبعا بتقطعها أصغر عشان الوش يداري. بتبدأ تكمل الجزء بتاعك. طبعا دي فكرة حلوة للبار، بتبقى مختلفة شوية زي ما حضراتكم شايفين كده. مهم جدا الشغل التقفيل، اللي انت تقفل الشغل ده كويس، لان في الفينش بيبان جدا وبيبقى شكله حاجة محترمة جدا. مهم اللي انت اي لحمات زي كده بتبدأ تملاها وتقفلها، بحيث ان البلاطات كلها تكون كأني قطعة واحدة بعد ما تفنش. زي ما حضراتكم شايفين كده بعد ما ركبنا البلاطات، وادي اللحمات بتاعتنا. بنكمل طبعا اي قطعية او اي لحام بتخليه في الاواخر، بتخليه تحت الرخامة بحيث ان انت ما يبانش. طبعا دي اخر بلاطة كانت لونها مختلف شوية، ما فيش مشكلة. بتبدأ تركب الجزء الاخير. زي ما حضراتكم احنا بنسيب بقى المعجون ينشف، وبعد كده بنجيب صنفرة وبنبدأ نصنفر كويس جدا. بعد ما بنصنفر هنا بقى مش بندهن بالفرشة، احنا هنا بندهن بالرش الكمبروسر. طبعا بتدهن الاول وش، لو انت هتعمل اسود زي كده بتدهن وش مطفي. لازم اول وش يكون مطفي. اي لون مش تفرق بقى، انت عايز اسود عايز جري عايز اوف وايت، اللون اللي انت عايزه. مهم تدي وش خفيف كده زي ما حضراتكم شايفين. يعني انا خفيت وبدي وش دهان مطفي. طبعا المسدس هنا كان فيه مشكلة، انا غيرته. بتبدأ تدي وش هنا وش خفيف للحائط كله اللي انت عملته زي ما حضرتك شايف كده. وبعيد بقى على الجزء اللي كان مسدس معلق فيه، بحيث ان انا اغطي. او انت بترش خفيف وممكن تعيد عليه تاني. طبعا الرش بيديله شياكة احسن من الدهان بالفرشة. الدهان بالفرشة ممكن يعلم معاك او بالرولة الصغيرة، لكن افضل حاجة ليه اللي انت تشتغل رش زي ما حضرتك. طبعا دي دهانات بلاستيك مطفي واللي هيتشطب بيه ربع لمعة او نص لمعة. يعني انا بفضل يكون ربع لمعة علشان ما تبقاش اللمعة عالية قوي، يبقى في ضي بسيط كده يدي اللون شياكة، مش اكتر من كده. لان المطفي ممكن مع الاسود يلم تراب كتير. هنا بنبدأ بقى ندي الوش اللي هو ربع لمعة. طبعا بتشبع البلاطة ومش بترش زيادة قوي اللي هو يسيل، انت بتمشي رش خفيف كده لحد ما يبدأ يشبع معاك. والموضوع ده مش بياخد دهانات كتيرة، يعني بتفتح المسدس اللي هو يفرش، وبعد كده بتبدأ ترش رش خفيف زي ما حضراتكم شايفين. وكل ما البلاطات دي بتشبع كل ما بتدي لك شكل شياكة جدا، والربع لمعة فيها بيبقى ممتاز جدا زي ما حضراتكم هتشوفوا. هنا بقى مش بشطبها وش واحد، انا بدي وش وبعد كده بكمل الجزء التاني بتاعي. زي ما حضرتك شايف كل ما اللون الاسود يقفل
ويشبع البلاطات بيكون شكله افضل. هنا ببدأ ادي وش تاني بردك من اللي هو ربع لمعة، بحيث ان انا اشبع. وزي ما حضراتكم شايفين الجزء اللي انا رشيته دلوقتي بدأ يبان شكله قيم جدا. ببدأ اكمل الجزء اللي انا عملته كله. كل البلاطات بتاخد وشين تشطيب، برشها مرتين علشان تشبع. وبعد كده في النظافة بردك تكون سهلة، لان الدهان ده قابل للغسيل، وخاصة لو انت جبت جوتن بيبقى حاجة محترمة جدا، او جي ال سي. هنا بعد ما اتفنشت زي ما حضراتكم شايفين كده شكلها شيك جدا، وشكل التضليعة بتاعت المثلثات في منتهى الجمال. طبعا دي فكرة مختلفة شوية، وادي شغل التقفيل والشغل باين قدام حضراتكم. وطبعا مدي شياكة للبار مع الإضاءة. هندخل على البار التاني. زي ما حضراتكم شايفين انا بحاول اجيب لك افكار عشان لو عندك بار تلاقي فيه اكتر من فكرة. زي ما حضراتكم شايفين انا هنا لو في جزء زي كده سيراميك بكسره، علشان بديل الخشب ما يقفش ويبقى شكله مش حلو. فانا بكسر لحد الكورنيشة عشان لما اجي اقفل بديل الخشب يبقى شكله كويس. باخد المقاسات وهنا ببدأ اقطع الزاوية. طبعا في ناس بتقطعها مربعة، بس هي الصح بتاعها تتقطع بميول علشان لما تقابل بعض يكون شكلها في منتهى الشياكة. ولو هتحط ليد بروفايل الموضوع يكون سهل معاك. وهنا بجيب زاوية عشان الزاوية ما كانتش مظبوطة، وبجيب زاوية نفس لون بديل الخشب وببدأ أظبطها. هنا بقطع قطعتين صغيرين وببدأ أراجع على الجزء اللي معايا أشوف ظبطته هتيجي إزاي. وبعد كده بالصاروخ ببدأ أقطع بديل خشب. طبعا أنا عندي جزء مش هياخد 2 شريحة، فببدأ أقطع على قد ما أنا محتاج، وبيتقطع بالقطر عادي مفيش مشكلة. طبعا ده بديل الخشب ب20 سنتي، كل الأطوال بتاعته بتبقى 280. ال20 سنتي ده المستورد بتبقى خامة محترمة جدا PVC، احسن من MDF بكتير. ده بيبقى ب450 جنيه، ودي تقريبا اعلى خامة موجودة في السوق، اللي هو بديل الخشب المستورد. السمك بتاعه 25. ببدأ اثبت. دي اهم قطعة بتتثبت عندي، ولازم اعمل لها حاجة في النص كده، حامل للجزء اللي في النص لحد ما السيليكون يعضم. وبعد كده بجيب الجزء التاني. بص بقى التقفيل لما بتتقطع بزاوية 45 بتبقى شكلها أشيك بكتير. طبعا ببدأ أقفل الجزء بتاعي. طبعا مفيش زاوية بتبقى مظبوطة قوي في المحارة، فأنا ما بعتمدش على الزاوية اللي كانت موجودة. بركب زاوية لون بديل الخشب، وأنا بشتري بديل الخشب بيبقى فيه زاوية نفس اللون، فأنا بجيبها عشان أظبط بيها الزاوية، خاصة لما تكون الحائط مش مظبوطة. ببدأ أقطع الزاوية بتاعتي، وبعد كده بضيف السيليكون عظم. طبعا أنضف سيليكون عظم ممكن تشتغل بيه السيليكون العظم التركي، بتملى الزاوية زي ما حضراتكم شايفين كده. السيليكون العظم التركي ده من أقوى أنواع السيليكون اللي موجودة، وأفضل حاجة لبديل الخشب وبديل الرخام. ببدأ أركب الزاوية بتاعتي واظبطها زي ما حضراتكم شايفين كده. هنا بقى الافضل اللي انت تكسر الوزرة عشان بديل الخشب يبقى شكله شيك. طبعا لو ما معكش صاروخ يكون بيقطع سيراميك، فانت بالراحة كده بتبدأ تكسر الوزرة بطريقة كويسة عشان ما تبهدلش الدنيا. بجيب قطعتين بقى وابدأ اراجع اشوف لو بدأت من اليمين هتوصل معاه لفين، ولو بدأت العكس هتوصل معاه لفين. فانا لقيت الاتنين مش مظبوطين معايا، فانا ببدأ بقى ابدأ من هنا مظبوط، علشان كده كده في الزاوية هيبقى في زاوية خشب هتداري لو الجزء مش مظبوط. ببدأ اقطع كل الشغل بتاعي. طبعا مهم جدا الطرف ده تشيله في بداية الناحية اللي على الشمال دي، عشان ما يبانش شكله طرف كده شكله غريب. فانت بتقطعه عشان يبدأ بمربع، وبعد كده هوريكم انا بعالج ازاي الجزء اللي انا شلته ده. بحط السيليكون العظم التركي، بوزع على الاماكن البارزة في بديل الخشب عشان استغل
كل جزء من السيليكون. طبعا بوسع للسلك الكهرباء، اخليه زار عشان ما يضايقش كهربائي وهو شغال، وببدأ اركب الشرايح بتاعتي اللي انا مقطعها زي ما حضراتكم شايفين كده. وطبعا لما شلنا الوزرة شكلها اشيك بكتير. والبي في سي بديل الخشب ده مش بيتأثر بالمية، فما تقلقش خالص. هنا طبعا الزاوية ما كانتش مظبوطة، واحنا كده كده هنركب زاوية، فالموضوع ما فيش اي مشكلة بالنسبة للزاوية. الزاوية لما بتتقطع وتتركب بتداري كل عيوب المحارة، حتى لو المحارة رايحة وجاية في الزاوية مش بتأثر، لأن الزاوية دي 3 سنتي، فبتلم معانا الجزء كله. بعد كده باللزق بردك بتأمنها لحد ما تنشف. هنا طبعا الفضلات عندنا اتبقت، ما كناش جايبين للجزء ده، فاحنا عملنا وصلة وعملناه وشكله طلع ممتاز جدا في الآخر. طبعا بتخلي أي وصلة أو لحام بتخليها تحت عشان ما تبانش. زي ما حضراتكم شايفين كده الجزء اللي من ناحية الشمال ده ببدأ معجن واديهن لون الحائط وكأني مفيش أي حاجة، وبديل الخشب بيظهر بالقطعة المربعة وشكلها أشيك من اللي أنا أسيب الحرف اللي كان موجود بتاع الشركة. ببدأ أشيل كل ستيكر وأنضف البديل الخشب، بينضف بقطعة قماش مبلولة مية بسيطة وبيبقى زي الفل، مفيش أي مشكلة ومش بيجير. زي ما حضراتكم شايفين كده الفينش وتقفيل الزاوية، والزاوية اللي هنا بتبقى شكلها شيك جدا، وانا دهنت الحروف البيضاء اللي كانت باينة بنفس اللون البني، وادي التقفيل قدام حضراتكم. طبعا الزاوية لمت العيوب، بتبقى شكلها شيك جدا وبتدي شكل قيم للمطبخ بديل الخشب. وطبعا الوانه بتنقيها ماشية مع المطبخ بتاعك. زي ما حضراتكم شايفين كده ده الريسبشن عندنا في بانوهات فيوتك، وده الشكل النهائي. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، لو انت مش مشترك معانا في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. لو حضرتك عندك اي سؤال حطولي في كومنت وانا هرد على حضراتكم. اشوفكم على خير الفيديو القادم ان شاء الله.